السلام عليكم حبيباتي الغاليات، ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم في هذا الفيديو من قلب العمل ديالي غادي نشارك معكم زوج ديال الانواع ديال البريوات. غادي نديروا البريوات ونديروا سيجار. بالنسبه للسيجار غادي يكون بالفرomاج بطريقه رائعه، نصائح اللي غادي تفيدك باش ما يطردقلكش فمن تكوني كتقليه. والبريوات غادي يكونوا بالكفته والخضر كيجيو شهوه منهم. فتابعوا الفيديو حتى الاخير حبيباتي، وخليوا لكم تشجيعاتكم، لايكاتكم، بارطاج باش هكا تشجعوني نقدم لكم المزيد من الوصفات. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو بريوات ديال الكفته والخضره. فخديت هنا تبارك الله طنجره، درت فيها انواع ديال الخضره، درت فيها الفلفله خضراء، درت فيها البصله، درت فيها الجزر المبشور، ودرت فيها الكرم اولا الشو. كنشدو حتى هو وكندوزهم كاملين في الهاشوار، وكندير الثومه حتى هي وكنقليهم مزيان مزيان. بغيتو تزيدوا الكابويا، تزيدوا اي نوع تاع الخضره. انا هنا كما شفتوا درت البصله، الفلفله خضراء، لي شو والزروديه، دوزتهم في الهاشوار مع الثومه، شحرتهم في الزيت، زدت عليهم فلفله حمراء مشويه. البنات الفلفله حمراء غادي تاخدي واحد الكميه انت على حساب الكونتيتي اللي غادي ديري، كتشويها كتقشريها تقطعيها وتضيفيها كتجي رائعه. زدت هنا القزبر ومعدنوس وصافي. غادي نخلي كلشي المكونات يتقلاو بهذه الطريقه هذه. جربوا كما قلت لكم الفلفله حمراء ديروها مشويه البنات، قطعوها ضيفوها لهاد الحشوه كتجي خطيره. هنا ملي شحرت كامل المكونات عاد زدت كميه ديال اللحم المفروم. بالنسبه لي انا راني كنخدم كونتيتي كبيره، نتوما بغيتو ديروها كتوجدوهم لشهر رمضان الكريم، ولا بغيتو ديروا الكونتيتي على حسابكم نتوما تحكموا. انا درت هنا كميه كبيره نتاع اللحم المفروم. هنا غادي نتبله، درت الملح اللي كيبقى عندكم ميزانكم، درت الكمون، درت الفلفل الاسود، درت زريعه القزبر. بالنسبه للتوابل تاع الكفته البنات انا كنشريهم واجدين كيتباعوا عند العطار كيكونوا زوينين. درت التوابل ديال الكفته، درت زريعه القزبر ودرت الفلفل الاحمر. وهنا زدت واحد الملعقه ديال الطماطم مصبره او مطيشه ديال الحك. وكيعجبني ندير حتى واحد شويه ديال الهريسه، كتعطي واحد البنه زوينه. الهريسه ما كتجيش حاره ولكن كتعطي بنه زوينه. درت شويه ديال صلصه السوجه كتجي تبقى اختياريه. درت زيتون خضر مقطع صافي. وغادي نخلط كامل المكونات حتى كيطيبوا لنا كاملين. ملي كيطيبوا كنكونوا ديجا رقدنا الشعريه الصينيه في الماء طايب مده واحد 7 دقائق. بعد كتصفيوها، كتقطعوها شويه وكتضيفوها للكفته ديالكم، كتخلطوا. وهنايا كتضيفوا الجبن البنات، الجبن الطري. انا راني دايره كونتيتي كبيره، راه تبارك الله هاد الطنجره قداش. علاش درت هاد الكونتيتي ديال الجبن؟ نتيا ديري على حسابك. كنتي درتي غير حشوه صغيره ديري واحد 2 معالق ديال الجبن الطري هكا ووزعيه على الحشوه كامله صافي، وطفي عليها تكون واجده. هنا انا غادي نديرهم مثلثات. كتقطعوا الورقه، نستعملت الورقه البلديه، كتقطعوها هكا شرائط وكدوزوا بهذه الطريقه هكا البريوات ديالكم بهذا الشكل هذا. وديروهم سيجاره، ديروا اللي بغيتو. كندهنهم بابيض البيض صافي، وكتحصلوا على مثلثات كما قلت لكم. تقدروا ديروهم سيجار مربعات اللي بغيتو. اهم الطريقه تتبعوا الحشوه كيفاش صاوبتها. هنا غادي بغيتو غير تدخلوهم للفران هكاك تقدروا تدخلوهم للفران هكاك. انا كيعجبوني هكا نديرهم في لا شابلور. هنا وجدت البيض وعندي لا شابلور البنات خديتها واجده، زدت عليها البوافون اولا السانوج باش كيعطي هذاك اللون الزويون صافي. بالنسبه لي انا كندير البريوات شويه في المجمد يشدوا ريصانهم، عاد كندوزهم في البيض ولا شابلور هكا كيجيوكم ساهلين في الخدمه. صافي كتديروا البريوات ديالكم في البيض هكا مزيان وكدوزوهم في ديك لا شابلور بهذه الطريقه هذه كتحصلوا عليهم صافي. البنات كتحتفظوا بهم في المجمد فوق ما كتبغيو. من المجمد للمقله كتسخنوا الزويته ديالكم، كديروهم على نار مهيله، ما كتجهدولهمش العافيه باش كيدخلهم الطياب حتى من الداخل، يعني كتجي الورقه مقرمشه حتى من الداخل. صافي البنات ما كنخليهمش يديكونجلاو ديريكت، كنطيبوهم وكتحتفظوا بهم فوق ما بغيتو. كتجبدوا الحبيبات راهم كيجيو ناشفين من الداخل. هاد لا شابلور راه ما كتخليهم لا يشربوا زيت لا والو، كيجيو مقرمشين من برا واعرين. جربوهم. هنا غادي نمشيو لي سيغار ديال الفرomاج اي شاركوتري، كيجيو كيهبلوا البنات. انا ما يمكنش يجي شي رمضان وما نصاوبهمش، وانا كنصاوبهم في الخدمه. فغادي نحتاجوا البنات نشوفوا الفرomاج راه في انواع تبارك الله. تقدري تستعملي اي فرomاج بغيتي. انا هنا استعملت الجبن الاحمر، الجبن هذاك الفرماج ديال الكره الاحمر، شديته رابيتو. الكميه ما نقدرش نعطيك كميه محدوده، انت والكميه اللي تقدري عليها. زدت عليه القزبر ومعدنوس يكونوا طريين، وزدت عليه شاركوتري اولا دانت فيمي اللي قطعته طريفات صغار كما راه يبان لكم. بالنسبه انا اللي غادي نستعمل، انا غادي نخلط ما بين هذا الجبن هذا اللي كيتباع البنات كيدير 50 درهم هكا البواطه كبيره، الكيلو زعما.
غادي كاين هذا اللي كيكون منسم بالاعشاب، وكاين العادي اللي كيكون جبن عادي. فانا غادي نديرهم بجوج. غادي ندير المنسم وندير العادي، نخلطهم مع بعضياتهم بجوج، راهم كيجيو زويونين. كنخويهم من فوق هذيك لا شاركوتري ديالنا والفرomاج والربيع. صافي كما قلت لكم الكميه كتبقى نتوما على حسابكم، انا كنعطيكم غير لاستيوس الطريقه ديال العمل، والكميه انت والاحتياج ديالك. صافي البنات حطيت هنا كاع الفرomاج اللي غادي نحتاج. غادي نضيفوا عليه هنايا نسموه اولا نسموا هاد لي سيجار. فكنديرهم هنا الاعشاب المنسمه كتشريهم مخلطين، كيكون فيهم بزاف ديال الاعشاب كيجيو زوينين. وكنزيد حتى زعتره حتى هي كتجي رائعه. هنا درت زريعه القزبر او القزبر مجفف كيجي البنات زوين، ديما ما خصوش يخطاكم من الدار. ثوم بودره، هادو بعدا زريعه القزبر، ثوم بودره، البصله بودره، ضروري يكونوا في شهر رمضان. صافي هنا كما شفتوا درت ثوم بودره، والملحه انكم ميزانكم حتى كتذوقوا. هنا البنات كنزيد واحد المكون هذا السيجار وكيبقى اختياري ولكن كيجي رائع، هو الكركاع او النوى. الكركاع كنشدو كنحمرو في الفران وكندوزو كنهرمشو ماشي كنطحنيه كامل، كنهرمشو شويه وكنضيفه كميه على حسابك نتيا. ولكن فريمون كيجي رائع في هاد لي سيجار، وكيتواتى مع الفرomاج ومع الشاركوتري كيجي كيهبل. غادي نخلط هاد المكونات هادو. غادي ندير واحد البول كبير لحقاش هاد البول راه ما قدنيش، فقلبت في واحد البول كبيره البنات باش كنخلط مزيان، باش ما كيطردقوا لكمش، لحقاش الفرomاج راه اوتوماتيكمون الا قليتيهم غير هكاك راهم كيطردقوا في الزيت. فشنو كديري؟ كتاخدي صفر البيض، كديري مثلا الا درتي 500 غرام ديال الفرomاج كديري فيه جوج صفر د البيض. صافي هنا انايا درت كونتيتي ديال صفر البيض وكنخلط معاه مزيان هكا. صفر البيض كيخلي الفرomاج كيتجمع وما كيتردقناش في المقله. صافي ملي خلطتها كتولي بهذا الشكل هذا. هنا البنات غادي نبداو نعمروا لي سيجار ديالنا. فهنايا خديت الورقه، بالنسبه حنا في الخدمه البنات كنخدموا بهذه الورقه هذه البلديه الكبيره، دائما كتحضيو مع من كتشريوها تكون سخونه. بالنسبه للبنات اللي سولوني هنا في وجده، البنات كنشريها على هذاك اللي في المارشي اللي في المدينه، داك الاول اللي حدا صحاب كاران تما اللي كنشري الورقه انايا. غير حداو تكون جديده، ما يعطيكمش شي وحده بايته، ديما حداو معاه. صافي البنات كنقطع كل ورقه على 4، كيكونوا عندنا 4 ديال المثلثات. اما كتخدموا هكا بيديكم، يعني كتخدموا هكا كديروا الحجم اللي بغيتو نتوما، كطويو هكا على الجوانب بهذا الشكل هذا. كدهنوا شويه ديال ابيض البيض، ولا كديري الدقيق والماء اللي بغيتي، وكتلوي السيجار ديالك. نوريكم بهذا الشكل، طريقه سهله وواضحه. شفتوا معايا؟ كتشدوا الفورمه تاع السيجار ومن بعد كتلويو كامل بهذا الشكل هذا. ولا تخدمي بالبوش، انا عندي البوش كيكون عملي احسن. كتاخذوا دوك لي بوش جوتابل كتصاوبي السيجار ديالك، كتكون خدمتك هكا نقيه ودغيا مسربسه، يعني دغيا مزروبه. صافي وكنلوي. غادي نستمر بهذه الطريقه البنات، تبارك الله ما شاء الله. غادي نخرج كميه كبيره مع هاد لي سيجار هادو. نفس الشيء حتى هما كنديرهم في البيض وكندوزهم في لا شابلور. وزعما احسن بريوات هما هادو اللي كديروهم في البيض وفي لا شابلور، كيجيو مقرملين، كيجيو ناشفين من الداخل، كيجيو روعه. وطريقه الاحتفاظ كتحتفظي بالمجمد، نهار كتبغيهم كتقليهم مباشره من الكونجيل للزيت. الزيت كتكون سخونه، ولكن ملي كتحطيهم كديري نار يعني متوسطه باش هكا يسخنوا حتى من الداخل، لحقاش راهم كيكونوا مكونجليين باش يديكونجلاو. شوفوا معايا ما شاء الله. شوفوا نتاع الفرماج كتجي هائله، وحتى نتاع الكفته البنات ما قديتش كيفاش نصور لكم وحده. فهنايا شوفوا معايا كيفاش كيجيو مفرمجين، كيجيو بنان بزاف. داك لا شاركوتري الكركاع كيجيو كيهبلوا. تقدري تزينوهم في الجوانب هكا بالفرomاج غابي. فانا الا بغيت نزينهم كنديرهم في شويه، يعني كنديرهم شويه في الفرomاج فخي مع الكركاع في الجوانب ديالهم، كندوزهم في الفرomاج غابي. وداكشي كيبقى اختياري، تقدري تقدميهم حتى هكا كيجيو يهبلوا. نتمنى يعجبكم هاد الجوج ديال الحشوات اللي شاركت معكم. بغيتوا حشوات اخرى خليوها لي في التعاليق. اللي مازال ما درت الاشتراك مرحبا بك، بارطاجيو الفيديو مع العائله وشجعوني ولو بكلمه طيبه ولا قليب في التعليقات. نتلاقاو في وصفه مقبله ان شاء الله. مع السلامه.